من يوم ما محمد رمضان يا اخويا عمل لي ادوار البلطجه في المسلسلات وفي الافلام، وبقت خلاص بقى اسلوب متبع بقى مع الممثلين كلها. فايلرت مع محمد رمضان يبقى هتفايلر مع كل المطربين وكل الممثلين وكل البتاع بقى يقولوا كلام بلطجه، والقصص كلها بقت بلطجه، والمخرجين والناس اللي هي الكتاب والكلام ده كله. يا جماعه اتقوا الله شويه يا جماعه، هي العمليه مش كلها عمليه بلطجه يعني عايز تعمل حاجه انت بتقول فن وحريه التعبير وبتاع، مش عايزين بقى نقاد ومش عايزين رقابه وعايزين يعملوا براحتهم يعني، والناس السكه التانيه اللي انتوا فاهمينها. شوف انت عايز تقدم حاجه للناس حلوه يعني، قدم حاجه محفزه للناس يعني. كنا بنشوف زمان مسلسلات حلوه كانت بتخلي الناس، بتعلم الناس الاخلاق، بتعلم الناس التحفيز، بتشجعهم على حاجات حلوه. انتوا فين من الكلام ده؟ وانتوا عايزين مشاهدات وخلاص وعايزين بلطجه، كأن المصريين كلهم بقوا بلطجيه والمسلسلات كلها بقت شبه بعضها وكله بيقلد بعضه. يا جماعه اتقوا الله شويه معلش، لو حد من الجماعه المخرجين ولا الناس اللي هي بتشتغل في المسلسلات والشباب الصغير بيتعلم منها، والشباب الصغير بيقلد الكلام ده، ما تقولوش بقى احنا بنقلد الواقع والمرايه بتاعت الواقع والكلام اللي احنا حافظينه ده. لا انتوا بتزودوا، الناس بتقلدكم، انتوا اللي بتتقلدوا، مش انتوا اللي بتقلدوا الناس، العكس. وفي الاخر انتوا في اماكن ثانيه بتقعدوا تقولوا ايه احنا عايزين ايه، احنا عايزين نعلم الناس. طب ما تعلم الناس يا عم، طب ما تطلع قول حاجه حلوه، ما تقولش حاجه وحشه وما تعملش حاجه وحشه، ما تطلعش بسلاح وما تطلعش بحاجات وترجع تشتكي ان المجتمع باخلاقه وحشه واخلاقه بايظه. طب ما انتوا اللي بتتعلموهم. والله انا احبك قوي لو شهرت الفيديو ده وانت تبقى شاركت برضو في اي حاجه يعني، والله يعني عايزين الموضوع ده يتغير بصراحه. وما تنسوش تصلوا على النبي.